عقب ما عفته بعيوني خذ الشوف، عقب ما عفته بعيوني خذ الشوف، دمع نزلت منها وشابت العين. طلع كذاب عايش يشبه الباب، مخلص كل حياته يشيل وجهين. المثل طبع الشمر ما يرهم وياي، لأن من الزغر عاشرت الحسين. المثل طبع الشمر ما يرهم وياي، لأن من الزغر عاشرت الحسين. قبل زين أنا جاوب من يسألون، ومن حبيت أقلهم والله مو زين. حرت ويا لغز شنو الفرق كان، وشي طلع الفرق لو كان خطين. يقعدني بحفل والكل يصفقون، رغم يعرف عشت ما عندي جفين. ما كذب واقول لك طلع الروح، ما كذب واقول لك طلع الروح، اقول لك بالصدق كاسر لي ضلعين. ولا فد مرة نام الليل مرتاح، يظل براسي قاعد يشبه الدين. وهسه تغيرت ما باقي مكسور، وقبل هذا الحكيت هسه لا وين. عرفت لها واطلع الشامة بالليل، وميز الزين لو يتلثم بشين. اللي يريد يروح ما قل له انتظر، ليش بقاموس الهجر ما عندي بعدين. اللي يريد يروح ما قل له انتظر، ليش قاموس الهجر ما عندي بعدين. وكل من يعتذر خل يعرف بهاي المجرب لا يجرب عندي مرتين. يذبحني بحكي ويريد ما اموت، ما يدري الحرف يقطع لي نصين. عندي الكلمة تذبح رقبة السيف، حتى لو شفتها تشيل حرفين. من عندنا 40 الخالق اختار، من عندنا 40 الخالق اختار، عادي ومو خليهم 2000. بس العفته واحد، والسبب كان تموت الناس لو بس صاير 2.